انا الله اللي رزقني وراح افتح شغله ما تحالي. رجعنا على الموبايل. الو، ها عيني، ها ايه والله لقيت شغل، لقيت. لا والله سويت روحي سحار مشعوذ. ايه وحتى شوية ولا شغل لا عمل، بلكي تجينا واحد نضحك عليه ناخذ منه فلوس عزاز خام. لا لا عادي، ولا ما جاب يجيني شنو قبل، انا اخاف على بختك حجية. ها بويا يعني تربايتك. ها يلا يلا بلا يلا ماما ماشي هلا وامي. وانا متجوز قديم. يلا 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 قلت يا لا رزق لا حد، مشعوذ متسحر طلع جني قديم. اوف يا ربي، بكيت الله يجينا رزق عزاز خامس اليوم ناشفة. لا جاي هذا تفضل تفضل. عمي تفضل. استريح استريح استريح. مجال معوده. شنو شبيه شبيه؟ سيدة صار لها 3 ايام، الليل بس تعيط وتقمز وتضرب بالجهال. يعني وديناها الدكاترة وبعدين ودينا السيد قال لي بيها جني. شنو؟ جني بيه. جني بيها؟ بيها جني. اقول لك يعني خلصنا من هاي المصيبة. يعني بيها جني، بجني حقيقي؟ يعني ما يصدق. ابو سيد. Hello. Hello. ما جتنا هاي الورطة يا ربي. بس هدي شوية هدي. حتى انا قلت ارجف. لا شو اسمك؟ جني. ادري جني قابل قندره جسمك. انت كما تاكا. بس ما تماكا. كذا ما تماكا يخافون. انت وين انت وين بيتكم؟ بالهند. هذول كلهم حبوبه. شغلتك انت خلصني من عندها. شغلتك لا انت سيد شغلتك. لا يا عم انا مخربط، انا مو مش. اطلع. ما اطلع. اطلع. ما اطلع. يما جنت بقول انت جوعان؟ جوعان. جيب لك لفه فلافل؟ اريد همبرجر. من فطر يريد همبرجر وانا فلافل ما ضايق. اطلع. يا ربي. هذا الجن مخربط ما يخاف. اطلع. اطلع يلا اطلع. ابو هلا ابو قمت اخاف. تخاف؟ ليش انت ما تاذيني؟ عمو فقير كبير لك الله تريد دجال اضحك على العالم. طبيت فيها بالغلط؟ اقول لك عمو رحمه الوالدك لا تاذيني والله انا فقير. تشتغل وياي؟ يعني شو تسوي؟ اشتغل على حق الله. تريد فلوس؟ ايه. تسوي ابن القندره. عليك العفو. استريح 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 عمي جني استريح، ليش واقف خطيته تعبان؟ يما شو عمي جني؟ اقعد اقعد شوي هيك خطيه هيك هيك. عمي جني شلونك؟ شو ما تلزم؟ انا جني. يما بس قالك جني بس قالك جني. نوته مال جمال. يعني تشتغل وياها؟ ايه. وشو تسوي سوالك على عبد الله؟ ايه. تعمل وجهك عمي لا تاذيني، لا تبكي لا تبكي لا تبكي لا تبكي عمي جينا قالت لا تبكي قالت علي مو؟ ايه. يما خطيه ولا انت حباب كم بوسه عمي جينا. والله بدي اخبرك عمي، انت عندك موبايل؟ حتى نتخابر خاف يجينا واحد. ما عندي. بديك سامسونج ولا ايفون؟ ايفون. خرب حظي. يعني تريد تليفون عمو جني؟ ايه. شو تسوي بيه؟ تلعب بي بوبجي. تلعب بوبجي. ايه حتى انت معلمك بوبجي جني ملطقك بالقندره فك. احنا قلنا الشركه بينك وبيني تلعب بوبجي طيح حظك. انا ها؟ انا عليك انا عليك شب صار بيناتنا زاد وملح ملطلط بشحاطه انفك ترى. شب بوسي زادك حبيب. قال غير جيب لي قشمر هذا يضحك عليه يضحك عليه تعبله. يا جني تسمع كلامي؟ ايه. تسمع كلامي ولا لا؟ ايه. هذا مو كنت تلعب لا تطلع. شو بقول لك؟ ترى انا ما بالك خفت من عندك بالبدايه بس انت جربت ادري بيك عار وخزي. جن بروح عليك واحد يجي شوي يدير بالك عليك افخات السوالف هذه. ايه. وانا بدك اجيب لك فلافل اندومي ايش قال اجيب لك سباكيتي. ايه. ماشي. بوت. والله تعبنا نجح بالخطه. ترى على يجونا عالم فهمت جن. ايه. ايه. اوكي خزي عار عار. خزي. يلا قوم قوم جيب لي همبرجر، قوم اطلع جيب لي همبرجر، قوم عار دبسس فاشل جني فاشل. انت راح تظلين نايمه انت بنت القندره جابوك بيت جني. قومي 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 بس بيك حيل دوحين دايحه هذا حالك. قومي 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 طلع مني كببرات. قومي قومي. ها شلونك؟ شلونك زينة؟ قبر حتى شوارب طالع لها خيتي. شلونك؟ طلع الجني منك. طلع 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 الجني منك. برغل برغل برغل. هاي كاكا ما كاكا بالبكاكا. يلا تحت تحت. هلاو هلاو شلونك؟ زينة. يلا جيبي فلوس طلع الجني ابني راح العار الهزل. ما عندي فلوس. ليش قشمرة؟ ما عندي. ما عندك فلوس؟ انت راح عندك فلوس.